بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، اللهم صل على النبي. ما شاء الله على البامية، جميلة جميلة جدا، وأحسن بامية جبتها بصراحة. يعني بجيب قبل كده كل ما يكون يعني الناس جامعة حبة بيبيعوها، يعني اسمها الجامعة على بعضها يعني. بروح واخدهم حبة على بعضهم، يطلعوا بقى 2 كيلو، يطلعوا 3 كيلو زي ما يطلعوا يعني مع البياع. فما شاء الله دول كانوا 6 كيلو. بتغسليها الأول وهي قبل ما تقمعيها، وبعد كده يا ستي بتروحي حاطه عليها، تسيبها تنشف بقى في المروحه وخلاص على كده. بتقمعيها وبعد كده بتغلي ميه. انا بقى كل شويه حطيت حبه في الكيس، يعني مع 6 كيلو انا بعملها لوحدي، ما كانش في حد معايا يساعدني يعني. نودي مش كانت هنا، كانت عند باباه، فعشان احنا منفصلين فهي راحت عندهم شويه. فبقيت قاعده اعمل بقى لوحدي، فكل شويه اعمل حبه قيمه كيلو ونص، وبعد كده اعمل احطها في التلاجة عشان ما تسودش. وتحطي ميه مغليه على النار، وتحطي فيها معلقه، شفتي معلقه الايس كريم، تحطي فيها كربونات. وما شاء الله جميله جميله جميله. بصوا اللي انا بشاور لكم على دي، في باميه بتبقى صفرة، وفي باميه بتبقى خضرة. يعني حسب، ساعات ممكن تجيبها منك وما تلاقاش خضرة يعني في الكيس معاكي، دي بتبقى صفرة. فانا كل ما اجيب حبه باميه مش برضه اصورها بصراحه، مش عجباني. اهم حاجه الواحد يصور الحاجه اللي يعني احنا اللي هناكلها بس بحب الجوده الحلوه. بحب اللي يعني الحاجه اللي تريحني، يعني احس اني مرتاحه لها. هو احنا هناكلها مش هنعزم عليها حد ولا حاجه، بس بحس اني مش مرتاحه. انا برجع اقول احنا يعني الحاجه بنشتريها بفلوسنا وكده يعني. فدي ما شاء الله كانت جميله جميله وحلوه. ومقاس واحد. بصي تجيبي طبق او اي حاجه عندك، وازازه ميه متلجه من الفريزر من اللي انت تملها للكل، وهتحطيها في قلب الطبق كده زي ما انا حطيتها، او تلج لو عندك تلج. بتحطي كل دور بدوره، يعني هي مره تحطي الباميه في الطبق الميه ساقعه، وتنزلي بالدور التاني. وما شاء الله كانت جميله وخضره وعلى لونها. اهم حاجه تديها الصدمه في الميه الساقعه، هي بتصدمها كده، يعني بتوقف سواها وبتدني اللون على لونه زي ما انتم شايفين كده. وزي ما قلت لكم في باميه صفراء وفي باميه خضراء. شو زي اللي لزقت في ايوه دي صفرة ازاي. شو دي من دي باينه حتى في الميه في الحل. فما شاء الله يعني حلوه وجميله. وبعدين يعني احنا هنخزن ما شاء الله الباميه، مش هناكلها كلها مره واحده، يعني هتدناها معاكي فتره كبيره، هتتعبي شويه بس هتدناها فتره معاكي فتره طويله يعني. عشان مش تقولي المصاريف، كل ما يعني تروحي السوق تجيبي على قد الكيلو 2 كيلو حسب اللي مع البياع. يعني قولي لها هاخد دول على بعضهم مثلا، وتفصلي معاها براحتك بقى حسب البيع والشراء يعني. وتقمعيها وتحطها في الفريزر، وبتقعد معاكي والله من السنه للسنه، فعلا بتقعد معايا كده فعلا. بس اهم حاجه اما بتيجي تسويها بتنزل بكيسها بتلجها، يعني تفكيه من الفريزر، تطلعيه من الفريزر تحطيها على الصلصه على طول. والشوربه كده كده الطماطم برضو بتبقى متسبكه من الفريزر، يا دوبك بس بتصفري البصله بتاعتك او الحاجه اللي انت بتعمليها يعني. او لو مش بتسبكي يبقى زي ما قلت لك برضو تنزل من الفريزر بعد التسبيك. دي الباميه اللي كانت صغيره اللي عامله زي البسله دي، كنت زهقت بقى بصراحه وقلت هسيبها واعملها، والاخر عملتها بقى. فانت تقعدي كده قدام التلفزيون وتتسلي، وتقعدي تجيبي طبقين ولا حاجه، حاجه تحطي فيها القشر وحاجه تحطي فيها الباميه. عندك حد يساعدك يبقى خير وبركه، مش عندك حد يساعدك بقى اعملي زي يعني تحطي الحبه وتحطهم في الفريز في التلاجة عشان ما تسودش منك. لان شايفه الميه عامله زي ده، كله حديد اللي في الميه ده، الخضار والفاكهه كله فيه حديد. ما شاء الله كانت جميله جميله. بتديها يعني يعني مش غلوتين ولا حاجه، يعني حبه بتاع 7 8 دقايق كده زي ما انتم شايفين يعني. بس هي كده كده الميه مغليه يعني، وتنزلها في الميه ساعه برضو بتبقى بتصدمها على طول. زي ما قلت لك ان اللي في الميه ده حديد حديد من الباميه. وبعدين الناس بتغسلها من اللزوجه دي، اللزوجه دي جميله جدا، ده هي الفايده في الباميه اصلا في دي. ما شاء الله بصوا عامله ازاي، خضار خضار جميله جميله، بالهنا والشفا لاصحابها يا رب. بالكيس بقى، يعني انا كيست الكيس نص كيلو حسب ما انت عدد افراد الاسره بتاعتك يعني. كنت راح اجيب ميزان من الصغير اللي هو الابيض راح بابا جيب لي ده. كنت حلوه ينفع في البيت. بوزن بقى عليه كل حاجه يعني، بسهل على نفسي، الدقيق الحاجات دي كلها يعني. يقوم اعرف كميه اكل، الكميه اللي انا محدوده، لا اللي هي بتاعه الطبخه بتاعتي يعني، ما اكترش في الاكل.
لان انتوا عارفين برضو الصيف يعني في عيال بتتدلع كده ما بترضاش تاكل، فالواحد يعمل على القد. فانا عملت الكيس كده 500 جرام، يعني حسب حد دخل هنزود كيس تاني او نص كيس كمان او كيس ونص، بس اهم حاجه يبقى يعني على قد الاسره يعني. وبعدين بكتب عليها التاريخ، عشان افرض انا جبت باميه تاني وعجبتني باميه، ما اقعدش اسحب بقى من الجديده واسيب القديمه، لا انا بحب اكتب التاريخ عشان كده. اكتب التاريخ والكميه اللي انا عاملاها، عشان خاطر اما اعمل ابقى عارفه انا بطلع الكيس قد ايه. يعني ما شاء الله دول قطعوا، هما كانوا 6 كيلو، دول بقوا 5 كيلو و160 جرام، ما شاء الله يعني. ما صلى على النبي، كانت جميله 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 وكلها مقاس واحد الدر. هم الكيس بس حبه صغيرين كده بتاع كيلو الا ربع كده اللي كان كبير، اللي هم الحبه الصغيرين دول، انما الصغيره ما حلوه والكبيره حلوه. وانا كنت عامله فيديو قبل كده برضو في الموسم اللي فات مقاسات، اللي عاوز بقى يخش يشوفه برضو. وما شاء الله جميله وخضره، وعلى ان هو هتقعد معاكي من السنه للسنه، بس اهم حاجه تخش في الفريزر على طول بعد ما تخلصي. ولايك وشير واشتراك في القناه وتفعيل